سيدي كيفاش كيبنيو الهجوم. شوفوا مكناس، شوف الشاكي كيتبنى الهجوم. هي ديال غادي ياكلها فيها الحرام، غياكلها لان خرج باش يعتقها. السي بانون ثقيل ما قدرش يقرا الكره من وراه، وراه مشاو ليها وكانوا غادي يسقوا ماركين علينا انفراد. كون ما كانش انتحر عليها هذاك الحرار، جاب الله الحرار عندنا خفيف. غادي نعاود العملية وغتشوف. شوف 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 كيفاش كيبنيو اللعب. شوف الضريبة، طاف طاف طاف، هما غادي يخرجوها غيردها لصاحبو. ها هو شيه راه دازو وشافو قرا هرس la ligne ومشى. donc الناس كتبني. عطيوني غير شي عملية دات الرجاء بحال هادي، عطيوني ديك الطاف طاف من اللور وكيضل صاحبو والاخر كيضرب la passe لقدام. ناس خدامين على ال contre طريقه. يقدر شي واحد يقول لك لا الرجاء ما كتلعب الكره وكدور. السي اش من كره عموديه كتلعب؟ اش من كره اللي غتوصلك للمرمى ولا تخلق لك الخطورة اللي كتلعب؟ قولها ليا. الا ما كتلعبش كره عموديه راك كتقصر، راك لاعب mini-foot. سير لعب في دربكم حسن لك. d'accord، سالينا هذه، نمشيو للسبعه. شوف عاوتاني بناء هجومي اخر تاع مكناس. شوف عاوتاني هاي، شوفها، شوف la passe كيفاش تفلتات. هاي غادي يعاودوها، غادي يقلب اللعب الجهة الاخرى. ملي شافت تسدات ردوها. شوف كي تبنات، هما ولاو جوج عاوتاني contre un.